أنا أمجد يوسف، مساعد أول. كنت أشتغل بشعبة المخابرات بفرع المنطقة على الفرع 227. التحقت بالسلك العسكري عام 2004 لمدة دورة سنة كاملة. تخرجت 2005، 2006 عفوا، 2006 برتبة رقيب أول، وأكملت رتبة رقيب أول لحتى ترفعت لرتبة مساعد، وبعدين سقط نظام أنا برتبة المساعد. الفيديو اللي انتشر على مواقع التواصل الاجتماعي اللي ظاهر فيه أمجد يوسف هو أنا، واللي ظهر فيه أنه قبل أنه بداية الأزمة تقريبا، بداية الثورة، اللي صار أنه أنا ونجيب معي، هذا نجيب الحلبي، هو كان دفاع وطني وكان أحد العناصر المصورين، ماني متذكر شو اسمه المصورين، يعني كنا جايبين قبل يعني تقريبا شيء 40 شخص، على أساس كلهم بهذاك الوقت كانوا إرهابي أو ممول، بمولوا مادي للإرهاب. بالنسبة للعساكر أنا ما حدا كان غيري موجود. سقناهم على الحفرة اللي كان حافرة تريكس، وقمت بإطلاق النار على، أنا مثل ما شفتوا بمقطع الفيديو، مرة انطر لينزل بالجورة، مرة قوص عليه قبل ما ينزل بالجورة، مرة جيب نجيبه اللي يقوص لحين ما خلصنا منه. وبعد ما نخلص من إطلاق النار، كنا حاطين دواليب على الأرض تحت منه، نرجع نحط دواليب فوقهم ونشغل النار فوق منهم لحتى يصير ما تطلع ريحة يعني بالمنطقة. شعلنا فوق منهم نار وطمرنا الجورة. طمرها هو يعني بعد يوم بعد يوم، يعني ما عاد رحنا هونيك. أنت بقرارة نفسك؟ أنا بقراري نفسي، أنا بدون ما عندي رتبة عسكرية إنه أعطتني أمر أو ضابط أو لواء. لو كان عندي بقول لك أنا بالعكس بشيل المسؤولية عن حالي. والله ما أنا ما اخترت الضحايا، مو اختياري، مو كان متفق عليه العدد 40 شخص، يعني هيك صار، هيك تكونت الظروف وانخلق العدد، يعني هذا يعني ما اخترناهم. أنا أطلع معه وجيب فلان مثلا، فلان من الناس عليه معلومات أو إجا حدا كتب فيه تقرير أو وصل معلومات عنه إنه كان مع المسلحين بمنطقة ما وطلع مثلا وطابق متخبى، فلان كان يدعم المسلحين بمادي أو أي شيء. هيك كانت تجي المعلومات وعلى أساس نطلع.